السلام عليكم ورحمة الله تعالى وبركاته. معكم الأستاذ كريم إيكونوميست في الفيديو الجديد، فيديو رقم 27 بارتي 27 من سلسلة شروحات المادة ديال لا كونتابيليتي اناليتيك الخاصة بالسيمستر 3. ممكن للطلبة اللي كيقراو الكونتابيليتي اناليتيك سواء في الباك ولا الطلبه ديال الاف بي بي تي ديال التكوين المهني ولا ديال الاو اس تي، يعني اي واحد تيقرا لا كونتابيليتي اناليتيك ممكن يتبع هاد الفيديوهات ديالي، راه غادي يفيدوه لان الكور هو نفسه. دونك ان شاء الله في هذا الفيديو ديال اليوم غنشوفوا بارتي جديده في الكور اللي هي لامبيتاسيون راسيونيل دي شارج فيكس ولا لامبيتاسيون راسيونيل دي شارج دو ستركتور. دونك قبل ما نشرح لكم شنو هي لامبيتاسيون راسيونيل دي شارج فيكس، حنا ديجا شفنا لو كو كومبلي. حنا شفنا لو كو كومبلي وحسبنا فيه الكو دو روفيان، يعني لي ديفيرون كو اللي كدير لونتربريز. دونك dans l'analyse du coût complet, on ne tient pas en compte le volume d'activité de l'entreprise. يعني في لا ميثود ديال لو كو كومبلي ما كنشدوش بعين الاعتبار لاكتيفيتي ديال لونتربريز، حيت تقدر تكون لو فوليوم داكتيفيتي ديال لونتربريز، حيت تقدر تكون اونتربريز سيزونيير، يعني كتخدم غير مره ما كتخدمش ديما. دونك ما كنشدوش احنا بالاعتبار لو فوليوم داكتيفيتي دو لونتربريز. لو فوليوم دو لونتربريز ما كنشدوهاش بالاعتبار، يعني ما كنعرفوش حنا واش هاد لونتربريز كدير اكتيفيتي سيزونيير ولا اكتيفيتي بيرمانونت، يعني واش كتخدم العام كامل 12 شهر كلها ولا كتخدم مثلا شهر وكتحبس شهر. حنا ما عرفناش في لو كومبري، ما كنشدوش بعين الاعتبار هاد الحوايج هادي. دونك يعني ان toutes les charges fixes sont impétées au produit. يعني في الكو كومبلي ما كنشدوش بعين الاعتبار لو فوليوم داكتيفيتي ديال لونتربريز، يعني ان في الكالكيل ديال لي كو ديال لي برودوي جامي لي شارج فيكس سون امبيتي. تو لي شارج فيكس سون امبيتي سوا كانت الانتربريز كتخدم سيزونيير سوا كتخدم بيرمانونت. يعني حنا ما كنشوفوش هاد الكونديسيون ديال لو فوليوم داكتيفيتي، واش لاكتيفيتي ديال لونتربريز سيزونيير ولا اكتيفيتي ماشي سيزونيير، ما كنشدوش بها بالاعتبار ديال لي كو كومبلي. دونك on a dit que toutes les charges في الكو كومبلي toutes les charges fixes sont impétées au produit. جميع لي شارج فيكس كندخلهم في الكالكيل ديال لي كو ديال لو برودوي quel que soit le volume de l'activité. كيف ما كان لو فوليوم داكتيفيتي ولا la nature de l'activité de l'entreprise, ce qui aboutit à accroître les coûts unitaires lorsque l'entreprise ou les centres concernent soit en situation de suractivité ou situation de suractivité. يعني احنا في الكالكيل ديال ليكو في الكو كومبلي ما كنشدوش بعين الاعتبار لي شارج فيكس، يعني في الكالكيل ديال ليكو تندخلوا جميع لي شارج، كنديروا لامبيتاسيون ديال توت لي شارج فيكس quelle que soit la nature de l'activité de l'entreprise، سواء كانت سو اكتيفيتي ولا كانت سور اكتيفيتي. المهم كندخلوا تو لي شارج، كيف ما كانت تو لي شارج كندخلوهم تي شارج فيكس، يعني ما كنديرش واحد لامبيتاسيون راسيونيل. دونك تو لي شارج كان حيت باسكو مثلا الا كانت هاد لونتربريز كدير اكتيفيتي سيزونيير، كنعرفوا اكتيفيتي سيزونيير يعني مثلا كتخدم شهر وكتحبس شهر. حنا في الكالكيل ديال ليكو كندخلوا جميع لي شارج فيكس. لي شارج فاريابل نو، لي شارج فاريابل هما راه فاري افيك لا برودكسيون. الا خدمنا راه غادي يكون لي شارج فاريابل، الا ما خدمناش ما غاديش يكون لي شارج فاريابل. باسكو مثلا العمال مثلا لي ماتيير بروميير، بوغ لي ماتيير بروميير في الكالكيل ديال ليكو في الكو كومبلي كندخلوا جميع لي شارج فاريابل. الا خدمنا غادي يكونوا لي ماتيير بروميير، كل ما زدت لاكتيفيتي كل ما تزادوا لي ماتيير بروميير. الا ما خدمناش راه ما غاديش يكون شارج فاريابل. ولكن باغ كونطخ دابا في لي شارج فيكس راه كاين دي شارج فيكس اللي واخا انا ما خدمش راه كاينين، مثلا بحال انا الوايي الكرا، انا خدمت مثلا شهر، خدمنا حنا غير شهر،
وجيت تدخل في الكالكيل ديال ليكو واحد الشهر اللي ما خدمناش فيه، دونك حنا درنا فيه اللوايي. دونك هادشي كيزيد ليا في ليكو انيتير. دونك باش تفهموا اكثر ان في لا ميثود ديكو كومبلي ما كنشدوش بعين الاعتبار لو نيفو داكتيفيتي ديال لونتربريز، واش زادت لاكتيفيتي ديالها ولا نقصت لك. هادشي علاش ان تو لي شارج فيكس سون امبيتي في لي كالكول ديال ليكو. دونك حنا كنعرفوا دونك بوغ باش نيفيتي هاد لانكونفينيون ديال ليكو كومبلي، حنا درنا واحد لا ميثود جديده اللي هي سميتها لامبيتاسيون راسيونيل دي شارج فيكس. يعني الشارج فيكس ما كانش ندير الامبيتاسيون ديريكتومون في لي كالكول ديالو، كندير واحد لامبيتاسيون راسيونيل. يعني كندخل لي شارج فيكس ولكن كندخلهم بواحد الطريقه راسيونيل، يعني كنشد بعين الاعتبار لو نيفو دو لاكتيفيتي ديال لونتربريز، ويعني كنشوفوا لاكتيفيتي ريال ou l'activité normale de l'entreprise. Donc, l'imputation rationnelle et IR, charge fixe, est une méthode de calcul du coût qui propose un traitement particulier des charges fixes en cas de variation de niveau de l'activité. يعني هاد لا ميثود لامبيتاسيون راسيونيل دي شارج فيكس هي واحد لا ميثود اللي كنستعملوها بور كالكيلي لي كو. وهاد لا ميثود كنديروا واحد التريتمون بارتيكولير ديال لي شارج فيكس، يعني ما كنامبيتيش ديريكتومون لي شارج فيكس ولا توتاليتي دي شارج فيكس، كندير لهم واحد لامبيتاسيون راسيونيل على حساب لاكتيفيتي دو لونتربريز. يعني كنشوفوا ا كونديسيون دو لا فارياسيون دو نيفو دو لاكتيفيتي، حيت النيفو داكتيفيتي يقدر يتزاد يقدر ينقص. دونك كنشوفوا في لامبيتاسيون راسيونيل دي شارج فيكس ان لي شارج فيكس ما كنامبيتيهم اون توتاليتي، كندير واحد لامبيتاسيون راسيونيل على حساب لاكتيفيتي de l'entreprise. La méthode de l'imputation rationnelle des charges fixes cherche à éliminer, c'est-à-dire isoler, l'incidence de variation de l'activité sur les coûts. Donc, la méthode rationnelle ou l'imputation rationnelle des charges fixes permet de calculer le coût de revient complet des produits indépendants de variation du niveau d'activité, en éliminant l'influence de la sous-activité ou de la suractivité lors de l'imputation des charges fixes. يعني يمكن نخدموا لا ميثود دو لامبيتاسيون راسيونيل، يعني حنا كنقلبوا باش هذاك التاثير ديال لا فارياسيون دو نيفو دو لاكتيفيتي نديروا ليه ليزولاسيون، يعني نحيدوا داك التاثير ديال لا فارياسيون دو لاكتيفيتي سور لو كو. حيت قلت لكم دابا حنا نقدروا واحد الشهر ما خدمناش فيه، ولكن في الكالكيل ديال ليكو دخلت لي شارج فيكس ديالو. يعني شنو دابا راه ضريت راسي. يعني مثلا حنا يعني دابا راه بحال كنقص ولا كنزيد في الكود روفيان انيتير، شي حاجه كاع ما خدمناش بها وكندخلها، حنا كاع ما خدمش وكندخل لي شارج فيكس. مثلا حنا خدم مثلا جيت نحسب لو كو ديال العام كامل، كنعرفوا مثلا شهر ما خدمناش فيه، شهرين ما خدمناش فيهم، دونك انا كنجي كندخل الحساب ديال الكرا، دونك راه يعني كنزيد لي كود روفيان هكاك. دونك في لا ميثود دو لامبيتاسيون راسيونيل دي شارج فيكس كنحيدوا ليليميناسيون دو لانفلونس دو لا فارياسيون de l'activité sur le coût. يعني الا كانت سو اكتيفيتي ولا سور اكتيفيتي كنحيدوا التاثير ديالهم في لي كالكول دي كو. Donc la méthode de l'imputation rationnelle des charges fixes a pour objectif de rendre le coût unitaire indépendant du niveau d'activité. الهدف من la méthode de l'imputation rationnelle des charges fixes الهدف منها هو هذاك لو كو انيتير اللي كنحسبوه حنا يكون انديبوندون دي نيفو داكتيفيتي، ما عندوش علاقه بلو نيفو داكتيفيتي، سواء كانت النيفو داكتيفيتي سيزوني ولا ماشي سيزون، سواء كان سو اكتيفيتي ولا سور اكتيفيتي، حنا ما سوقناش. المهم كنحسب واحد لو كو انيتير اللي ما عندوش علاقه بلا فارياسيون دو لاكتيفيتي، حيت لونتربريز تقدر تزيد لاكتيفيتي ديالها تقدر تنقص لاكتيفيتي ديالها. دونك هاد لامبيتاسيون راسيونيل دي شارج فيكس هي واحد لا ميثود اللي حنا كنديروا الاليميناسيون ديال ليفي ديال لا فارياسيون دو لاكتيفيتي سور لو كو، يعني هذوك لي كو كيكونوا انديبوندون دو نيفو داكتيفيتي. يعني جيت نحسب مثلا الكود روفيان ما عندوش انديبوندون دو نيفو اكتيفيتي، سواء زدنا لاكتيفيتي ولا نقصنا لاكتيفيتي. دونك دابا نشوفوا لانتيغي دو لا ميثود دو لامبيتاسيون راسيونيل. شنو هو الهدف من هاد لا ميثود
de l'impétation rationnelle. Première chose, on va neutraliser l'incidence des variations de l'activité sur le coût afin de fixer par exemple un prix de vente. يعني الهدف منها اول حاجه هو نوتراليزي لانسيدونس، نحيدو نيليمينو هذاك ليفي وهذاك لانفلونس، داك التاثير ديال لا فارياسيون ديال لاكتيفيتي، داك التغير ديال لاكتيفيتي ديال لونتربريز، واش سو اكتيفيتي ولا سور اكتيفيتي، زادت لاكتيفيتي ديالها ونقصت لاكتيفيتي، نحيدو داك التاثير ديالهم على ليكو. علاش كنديرو هكا؟ باش نقدروا اننا باغ اكزومبل فيكسي واحد البري دو فونت، نحدوا واحد البري دو فونت اللي ممكن ان نربحوا منه. دونك هي méthode particulièrement adaptée aux entreprises dont l'activité est saisonnière car elles peuvent établir des devis pertinents avant sans impéter toutes les charges de structure. يعني هاد لا ميثود دامبيتاسيون راسيونيل هي مزيان يديروها هادوك لي زونتربريز اللي كلاكتيفيتي ديالهم سيزوني، يعني كيخدموا مثلا غير مره في العام. دونك يعني هما كيحاولوا يحيدوا داك ليفي ديال لي شارج فيكس، كيحاولوا يحيدوا داك ليفي ديال شارج فيكس، اي دونك باش يقدروا يجبدوا واحد le coût unitaire indépendant de l'activité dialon. Aussi, mettre en évidence un éventuel coût de sous-activité et rechercher les causes si ce coût apparaît à chaque période. يعني باش نقدروا نحدوا هذاك، نحيدوا داك التأثير ديال لو كو دو سو اكتيفيتي، نحيدوا داك التاثير ديال السو اكتيفيتي. اما يعني ملي كيكون عندنا واحد السو اكتيفيتي ولا سور اكتيفيتي، داك التاثير ديالهم نحيدوه من لي كالكيل ديال ليكو. اوسي فالوريزي لي ستوك اون اليمينون لو كو دو سو اكتيفيتي، يعني باش نعطي واحد القيمه حقيقيه للستوك، باش نحيدوا داك الكلفه ديال السو d'activité. Éliminer الكلفة ديال السو اكتيفيتي. السو اكتيفيتي هي من كنقصوا لاكتيفيتي ديال لونتربريز. En cas de sous-activité, les stocks doivent être valorisés avec coût avec imputation. يعني إلا كانت سو اكتيفيتي هادوك لي ستوك خاصهم يتيفاليو باش يتيفاليو avec l'imputation، يعني ندخل بالاعتبار l'imputation rationnelle، يعني هنا l'implication ديال البرانسيب ديال لو بريدونس دو لا كونتابيليتي. دونك هذا هو لا ميثود دو امبيتاسيون راسيونيل دي شارج فيكس. دابا نشوفوا لي ديفيرون ايتاب اللي كنديروهم pour calculer un coût unitaire avec l'imputation rationnelle. شنو هما ديك لي زيتاب اللي كنديروا باش نحسبوا لي كو عن طريق لا ميثود دو l'imputation rationnelle. دونك اول حاجه définir une activité normale، كنحدوا l'activité normale، النشاط العادي ديال l'entreprise. Donc le calcul du coût avec la méthode de l'imputation rationnelle nécessite de déterminer au préalable un niveau d'activité considéré comme normal, activité normale, et de choisir une unité de mesure pour cette activité. يعني أول حاجة كندير pour calculer les coûts par la méthode de l'imputation rationnelle des charges fixes، أول حاجة خاصنا نحدو لو نيفو داكتيفيتي نورمال. شحال كتساوي لاكتيفيتي نورمال ديال لونتربريز، النشاط العادي ديال لونتربريز. وعن طريق هذا النشاط العادي ممكن نحدد هاد لاكتيفيتي نورمال، ممكن نحدو هاد لاكتيفيتي نورمال. هاد لاكتيفيتي نورمال ممكن نحددها، راه كتمكن ليا انني نحسب واحد لونيتي دو ميزور، يعني واحد لو كويفيسيون دامبيتاسيون راسيونيل. هاد لو كويفيسيون هو اللي كيساعدني باش نحسب لو كو unitaire par cette méthode d'imputation rationnelle. Donc première étape قلنا كنحدد لو نيفو داكتيفيتي نورمال. دونك ومن هذا خلال هذا لو نيفو داكتيفيتي نورمال ممكن ان نحدد واحد لونيتي دو ميزور pour activité. Il faut prendre comme référence l'activité la plus fréquemment observée, c'est-à-dire l'activité la plus conforme au volume des facteurs de production mis en norme de l'entreprise. هاد l'activité normale كيفاش كتحدد؟ كنشدو كوم ريفيرونس لاكتيفيتي لا بلي فريكومون اوبسيرفي، يعني هذيك لاكتيفيتي اللي ديما كنلاحظوها، الحال العادي ديال لونتربريز، يعني الحال العادي ديال لاكتيفيتي نورمال. دونك
Deuxième étape هو أننا كنحسبوا calculer un coefficient d'imputation rationnelle CER. كنحسبوا le coefficient d'imputation rationnelle CER. Donc le coefficient d'imputation rationnelle شنو هو l'activité réelle النشاط الحقيقي ذاك البيريود مقسوم على l'activité normale. L'activité réelle مقسوم على l'activité normale. Donc إلا حسبنا هاد CER هاد le coefficient d'imputation rationnelle ولقينا كبر من واحد كيعني ان عندنا سور اكتيفيتي. يعني سور اكتيفيتي يعني ان الاكتيفيتي ريال اكبر من الاكتيفيتي نورمال. يعني هذاك الفوليوم ديال لا برودكسيون ديالنا الحقيقي اكبر من الاكتيفيتي نورمال. هذه سور برودكسيون سور اكتيفيتي عفوا سور اكتيفيتي يعني حنا فايتين النشاط العادي ديالنا. باغ كونطخ الا كانت هاد الكوفيسيون دامبيتاسيون راسيونيل اصغر من واحد كيكون عندنا سو اكتيفيتي. يعني حنا اقل من هذيك لاكتيفيتي ريال ديالنا هي اقل من لاكتيفيتي نورمال. يعني حنا عندنا هذيك لاكتيفيتي ديال نقصات دونك سو اكتيفيتي. ابري troisième étape هو كالكولي شارج فيكس ام بي تي. كنحسبوا لي شارج فيكس ام بي تي. كيفاش كنحسبوا لي شارج فيكس ام بي تي؟ لي شارج فيكس ام بي تي هما لي شارج فيكس ريال كيعطوهم ليكم لي شارج فيكس ريال كنضربوهم في هاد السي اي ار في لو كوفيسيون دامبيتاسيون راسيونيل. هاد السي اي ار اللي حسبت كنحسبوا ليه كنضربوهم فيه. ابري كاتريام ايتاب هو كالكولي لي كو افيك لامبيتاسيون راسيونيل. كنحسبوا لو كو افيك لامبيتاسيون راسيونيل. دونك لو كو دامبيتاسيون راسيونيل لو كو افيك امبيتاسيون راسيونيل كيساوي لي شارج فاريابل زائد لي شارج فيكس ام بي تي. لو كو افيك لامبيتاسيون راسيونيل كيفاش كيتحسب؟ كنشدو لي شارج فاريابل حيت لي شارج فاريابل كيبقى هو ما عندوش امبيتاسيون راسيونيل زائد هاد لي شارج فيكس ام بي تي. هما تيعطوني لي شارج فيكس ريال كنضربهم في هاد الكوفيسيون دامبيتاسيون راسيونيل باش نحسبوا لو شارج دو فيكس ام بي تي. دونك لو كو هو هاد الشارج فاريابل ديال هو لي شارج فاريابل زائد لي شارج فيكس ام بي تي. دونك هذه العلاقه. لا ديرنيير ايتاب سانكيام ايتاب كنحسبوا لا ديفيرونس دامبيتاسيون راسيونيل. هذيك لا ديفيرونس دامبيتاسيون راسيونيل كنحسبوا لا ديفيرونس دامبيتاسيون راسيونيل شنو كيساوي؟ هو لي شارج فيكس ام بي تي. الفرق بين لي شارج فيكس ام بي تي ولي شارج فيكس ريال. دونك هنا كنعرفوا لا ديفيرونس دامبيتاسيون راسيونيل. دونك هادوما لي زيتاب اللي كنخدموا في لا ميثود دامبيتاسيون راسيونيل. ان شاء الله نخدم معكم دي زيكزيسيون كوج باش تفهموهم. دونك دابا غنخدموا واحد الاكزامبل سامبل في هاد بروميير ايتاب. دابا دوزيام ايتاب كومون كالكولي لو كوفيسيون دامبيتاسيون راسيونيل. من بعد غنخدم معكم اكزرسيس نخدموا دي زيكزيس في هادشي كلشي. دونك اكزامبل عندنا واحد لونتربريز اللي اكتيفيتي ريال ديالها عطاونا 3 بيريود 3 بيريود. دونك البيريود الاولى الثانيه الثالثه. دونك لاكتيفيتي ريال مثلا في هذا 800 في البيريود الثانيه 900 والبيريود الثالثه 1100. دونك لاكتيفيتي نورمال ديال هاد لونتربريز هي 1000. هذه لاكتيفيتي نورمال. لاكتيفيتي نورمال كتبقى كونستون ما كتبدلش غير اللي كتبدل. دونك السؤال هو نحسبوا لو سي اي ار الكوفيسيون دامبيتاسيون راسيونيل ونحدوا لا ناتور داكتيفيتي. هاد لاكتيفيتي ديال لونتربريز واش سو اكتيفيتي ولا سور اكتيفيتي. دونك قلنا العلاقه باش نحسبوا لو كوفيسيون دامبيتاسيون راسيونيل هو لاكتيفيتي ريال مقسوم على لاكتيفيتي نورمال. دونك نبداو بالبيريود الاولى. لاكتيفيتي ريال 800 مقسوم على لاكتيفيتي نورمال 1000. 800 مقسوم على 1000 هي 0.8. 0.8 يعني هذه شنو 0.8 اصغر من واحد. دونك عندها سو اكتيفيتي. سو اكتيفيتي يعني ان لاكتيفيتي نورمال اكبر من لاكتيفيتي ريال. يعني ان لونتربريز راه عندها ديمينيسيون ديال لاكتيفيتي دو لونتربريز. عندنا واحد النقصان ديال لاكتيفيتي لونتربريز. يعني ان لاكتيفيتي ريال لونتربريز يلاه كتنتج 80% من لاكتيفيتي نورمال ديالها. 80% حولناها بورسونتاج يلا كتخدم 80% من لاكتيفيتي نورمال ديالها. لاكتيفيتي ريال كتمثل 80% من لاكتيفيتي نورمال. دابا نشوفوا لا بيريود الثانيه نعمل شوز 900 مقسوم على 1000 خرجت لي 0.9 يعني اقل من واحد. يعني سو اكتيفيتي يعني ان لونتربريز في هاد لا بيريود هذا يلا كتخدم 90% من لاكتيفيتي نورمال. غير يلا 90% من لاكتيفيتي نورمال ديالها. ديرنيير بيريود هو اكتيفيتي ريال 1100 مقسوم على لاكتيفيتي نورمال 1000. دونك هي 1.1 1.1 راه اكبر من واحد.
دونك عندنا سور اكتيفيتي يعني ان لونتربريز راه زادت على لاكتيفيتي نورمال ديالها زادت. دونك هنا عندنا لونتربريز يعني زادت واحد 10% على لاكتيفيتي نورمال ديالها، يعني ان لاكتيفيتي ريال كتمثل 110% من لاكتيفيتي نورمال دو لونتربريز. نتمنى انكم فهمتوا هاد ليكسبليكاسيون اللي شرحت لكم بارتي تيوريك ديال هاد الشابيتر ديال لامبيتاسيون راسيونيل دي شارج فيكس. ان شاء الله في الفيديو المقبل غنخدموا دي زيكزيرسيس في لامبيتاسيون راسيونيل باش تفهموا كيفاش كتخدم باذن الله تعالى.